يوميا. بس هاي يدافعوا علي، هذا عغص، هذا الناس تبين الصداقة والاخوة. بالعكس، اسمع لك، لو صداقه والاخوة انفضها نحلها. لا، انت قلت كذا ما تدري حبيبي. غير انت غلطان بحق امك. عارف شنو غلطان؟ وين بدي؟ هو ساب امك؟ لك والله لك ادلك الفيديو، ادلك الفيديو تغلط علي. زعيم، روح شوف صفحة قصي، ناشر 100 مرتين ثلاثة، شوف ايش قد يحبه، ثلاث مرات ناشره، ثلاث مرات صفحته. غير ايدي صعد براسي، غير هذا اطققه. عليك محتاجك هو. شوف زعيم، مع الاسف والله باو، هاي احنا بسيتنا مثل عائلة، وعائلة فعلا، لان يوميا قاعد نقعد 6 ساعات و4 ساعات، ما لازم واحد يجي غريب يفرقنا. لا. مهما يكون. وضح، بس خلي اخدمك بشغله، هسه ماطر ماكو هسه. انت من تقول غريب يجوز بالنسبة لك، بس الولد ويا قصي وميرو ناموا سوا واكلوا سوا وطلعوا سوا. شنو؟ إي صح. وين غريب؟ خلاص، يعني شنو طابو تصير اختلفوا، يختلفون. إيه، بس غير هذا ايبو إحنا ليش نقول. مثلا انا اول جاب طاري ميرو مثلا، اختلف وياه، احبه، اكرهه، بالبسطيه بيناتنا، يجي هو واحد الولد- يغلط على ميرو. أنت عندك اسمعني. علم. هسه مو الولد- هم ما حكيت كل شيء، ما حكيت، يعني اول ما فتحت البسطيه، يعني يجي ايبو مجرد اجيب طاري هذا قصي غريب، قصي التميمي غريب، صح ولا غلط؟ دقيقة ابو شكري، بشرفك حتى لا تخرب. يلا تمام، كمل. قصي التميمي غريب، جاي ضيف يجيب طاري واحد من بسطية، مهما يكون عداوتي ويا الشخص اللي بالبسطية، ما عندي عداوة، ما لك حق ايبو تفشر على امهاتنا على مود واحد غريب. انت بينك وبينه. المسألة الثانية، قصي شنو شيعة علي؟ لحظة لحظة لحظة، بشرفك على الرئيس. نعم، تفضل. شنو شيعة علي ياخذون ثارهم وما اعرف شنو هاي؟ من منو تاخذ ثارك لك؟ طائفي نقص، تريد تولد الطائفية؟ قصي التميمي مسوي نفسك شيخ التمايمة بالمانيا، تريد تولد طائفية، شيعة علي ياخذ ثار، من منو تاخذ ابو ثارك؟ ردام، ابو ردام، هسه انا ليش قلت مع احتراماتي العالم ونزلتكم على مود مصر طائفية ما نحبها. شوف، هو شيخ. ليش يحجون هاي الحكاية؟ شنو شيعة علي؟ لا، يعني شنو شيعة علي؟ هو شيخ غير شيخ. قام يستشفع بالعالم، ما يستشفع بنفسه، هذا جبان هذا القصيد. يا اللي يجي شكو واحد طيس، هسه طلع لك فيديوهات، شكو واحد فرخ، شكو واحد املس يحفحف. لحظة لحظة لحظة. عصبته عصبته، اي كمل. انت كمل. ما تخلينا نحكي. صفاء صعدت ابو شكري، ابو شكري احترمنا، هسه اعطينا دقيقة ورا انا راح اقعد استمع، طينه، مو كلها هوسه وتحشيش. لا، مو حرق قلبي. لحظة لحظه، دا اقول لك لحظة لحظه، دا نقول لك سوي كتم. عدد شيء اللحظة. سوي كتم، عيرب امك، عيرب كل ايران. كسخيتك شبك الخرا، ما تعرف تسولف زين ولا جاي طب طواف، وهذا الرجال يدافع عن نفسه، لا تدافع. لا زعيم، لا تسوي لي كتم، لا تنزله نزله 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 نزله. انا قاعد احكي كلمتين هسه دقت بقلبي، تعرف ليش؟ خليني اقول لك ليش. امشي برجولتك، امشي بطولك، استشفع بنفسك، لا تستشفع براس العالم، زين ولا لا؟ قوات. هسه انا ما لي علاقة بك ابو شكر، دا اكمل كلام، موضوع ما لي علاقة بك، أبو لا شكر. تحكي. يلا كمل لك الخرا. يا سوي كتم. راح اتقبله بعدين، اعرف انزلك بطريقتي انا. الحساب صح. هاي المسألة قاعد يجي يحكي باسم الحسين والإمام علي وكذا وكذا، ويسوي نفسه هو زبرجال لواقع يصير، يعني على أساس يعني فد مسألة كلش حقيرة. قبل اشو ما كانوا يسوون هاي المسائل ولا يحلفون بهالاسماء العظيمة، اشو هسه ايش معنى تخص الحسين وعلي وما اعرف شنو؟ ايش معنى؟ قبل كانوا يقولون عجل وتكريتي وما اعرف شنو، هسه اختلفت. حبيبي، لا تزرعون هاي المسائل بين العراقيين، زين؟ العراقيين عراقيين، ايش ما يعبد، ايش ما يكفر، هو عراقي. لا تجي لي لك انت فرخ قصي، انت فرخ، هو كذب مال قصي مناكك ابو احلام، بس انت تنيج، واني اعرف ارجف حلقك، رجفت حلقك ذاك اليوم يا قصي التميمي، قمت هيك تمطق حلقك من حكيت وياك حكايتين، من صعدت وياك تخاف تخاف. انا اذا باوع لك اخليك تخري على نفسك انت وايبو وعشيرتكم ونيتشر خواتكم. لا تحكي لي من تشوف نفسك ضايع. وما عندك شيء تقايض به او تحارب به، تجيب لي طاري الامام علي على اساس انت يعني العراق هسه صار. هسه اعطيني مجال هسه. خوات قاعد ايبو، اذا ما اشوفك لو اتفل بحلقك، اشق حلقك واتفل بيه، لو اخلي عيني بحلقك بنص الشارع. اتحداك. يلا كاف. انقص واحد شفته بالبسطيه. اتحداك. ايبو. اتحداك. هم قصير وهم كذا كذا، شلون تنمر على القصير المقام هذا قصير؟ ما لك تحكي، اسمع اول انت شغلة. تنمر عليك وين. والله كاف، خلي احكي هسه، طولي مجال ما حكيت. اول شغله، واحد يكون منصف بالحكي مالته، وانا بالنسبة لي قاعد وكل اذان صاغيه ومستمع لكم. اول شغله، انت وضاح، انت قلت القصي تميمي، قلت له انعل وطائفتك، انت قلت له وال live مسجل. يا ابو ربه، يا ابو دينه، اسمع، يا ابو خلنا خلقه، نكمل. يا ابو ليش؟ الله ماله. يلا خلي واحد يحاسب. كافي كافي، يلا هدي نفسك. شباب، الموضوع مو يم وضاح ولا يم ابو شقري ولا يم قصي، الموضوع هو ميرو، انتوا اللي كبرتوه وعظمتوه، تمام؟ فانا بالنسبة لي راح ارجع واعيد لك، ما له علاقه، لا حد دخل الدين والسياسة بالبسطيه، تمام؟ بدنا نتونس خلاص. ساعدوا لي قصي، خلي حلها ويا ابو شكر ويا وميرو فقط. عندي كلمة اخيرة اريد اقولها وراح اسوي كتم. تفضل ابو شكري. انا ما اسمح اي واحد غريب يجي يصعد هنا بالبسطيه ويغلط واحد من عمالي. هذول حقك. مثل ما هم عمالك عمالي. باوع، انت لا تبوك الحكي مني، هذا حكيته اول ما صعد قصي. عليك. اول ما لا تسوي نفسك، لا تقلدني ابن القحبه، لا تقلدني. يعني واحد غريب يغلط عليك همنا ما اقبل، احنا صرنا. لا، انا حكيت هاي الحكاية بالبداية وما حد اعترف فيها، غلسوا. لا، ما يصير، هو قال. قلت له لا تندق بميرو. ايش في هذا؟ بس عرض الميرو. عقل براسك، لا ما عندك. بس عقل. لا يندق بواحد المصيف زعيم، شلون تخليه يجيب واحد طيس مسوي نفسه شيخ التمايمه؟ هالقد وانت بقد السيسي. راح اصعده، صعد. اسمع اسمع اسمع، صعد الرجال، دقيقه، اعطوني مجال. صعد الرجال، اريد احكي بموضوع. اني جاوبت وضاح بالبدايه، قلت له قصد وضاح ان اللي عجبني بيكم صرتوا قلب على قلب، والولد صاحبي جاي ضيف، موضوعه شقه وضحك، حسابه جديد، لا جاي يسوي مشاكل ولا جاي يهدد، والولد انا اعرفه، تمام؟ خلي احكي موضوع بس، لا حد يقاطعني، خليكم رزدين. الصعب حبيبي. صف حبيبي، هو اللي جاب طائفيه. انت بالبدايه، خلي احكي، انت بالبداية من جيت مو تريد تضحك وتشاقى وقلت لي حساب جديد يضيفوني، خلاص؟ اي والله. شفت اللي صار هسه قصي؟ انا شنو بالموضوع عمي؟ انا جاي اشكي لك، اقول لك هاي الشغلة كذا، شو هذا؟ زعيم. الوضع. شنو يقول شيعة علي؟ شيعة علي راح يلزمكم، جابك على ما لك علاقة لا بعلي ولا بحسين، ما لك علاقة انت وضاح. احنا نفتح هذا الموضوع يمي. لا يا رجال، لا تحكي من وحدك. قصي شق زيجه، تمام؟ وهاي صعبة علي انا، بعدين انا قصي نلتقي هالاسبوع هذا. يجيني الهولند ان شاء الله واحكيها. وميرو راح يجيني اسبوع الاخر. قصي، احسن حل هاي قدام العالم. راح اخليك انت وميرو واحد قبال الثاني. بالبيت قاعدين وناس غير موجوده، اسمعني خليني اكمل. يعني ابو شكري ووضاح، تفضل وضح ليش ما تقبل وراء ابو شكري. ميرو، دير بالك تخلي ايدك بيد هذا الطائفي. قبل قال شيعة علي يلزمكم وما اعرف شنو، لين هو عمر اسمه، لين عمر اسمه اخ القحبه، لين هو سني علي. لحظه. انا راسي قبل. احكي. علي جخ واحد طائفي، لين هو سني اخ القحبه، تحكي بشيعة علي على اساس شريف انت، شيعة علي ليش يحترموك؟ هذا اقول لك هو من حكى بالطائفيه. نقص ابن النقص، انت واحد طيس. نقص ابن نقص انت. والله نقص، مسوي نفسك شيخ التمامة، شيعة علي يلزموكم، يعني هاي انقص كلمة حكي، شكو فرخ يحكي بشيعة علي، شكو واحد ابن قحبه. بعصيك هو ابن الاسد، شو بعصيك هو؟ دقيقة دقيقة. دخلنا بالطائفيه هذا. دقيقه، مو طائفيه، دقيقة دقيقه، انا اذا احكي وياك. كلكم كافي كافي، لا حد يحكي، كافي. صعدوا لي شيخ وصعدوا لي قصي، لا حد يحكي شوي، هدوا نفسكم هدوا نفسكم، لا حد يحكي، لا تحكي لا أبد. الدخن اخليه بكس امه الدخن. كافي قلت لك عيب. بالعباس لو اتمنى اشوفك، لا لا، ليش لامك والله. كافي قلت لك، راح ابيحه وياكم ها. لسه اني لازم اعصابي، لا عبالكم متهوسون وعصبيين، تراني اكثر واحد فيكم عصبي، واني خلوني بيني وبينكم احترام، لا حد يشيل هذا الحاجز بيناتنا. عيب من اقول لك كافي كافي، مو تعيد لي، تقدر انزلك. ساعدوني للبقيه، ولا حد يرفض الصلح. افتح الكتب ميرو، اسبوع لا تجي لهون، تمام؟ بس ما صالح وياه. تقعد، اذا عنده حق يشلع عيونك، واذا عندك حق يشلع عيونه، تمام؟ بشرط واحد، شو اسمه، يعتذر من عندي ويعتذر من ولد، هذا شرط. هسه الولد يمي، لا تشبش لحية بلحيه. okay، يعتذر من عندي، يلا ما اعتذر من عندي لان هو هو راح اللي اقعد وياك، تمام؟ هسه اعتبره كمثال، شنو سأل الادب عليه قصي؟ عندك الفيديو، هو بدا، هو غلط علي، ما مسوي شيء أنا. ايش قال؟ ايش قال؟ ايش قال؟ تصدق بيه من انا الماي لو ما تصدق بيه زعيم بروح امك وابوك. شنو هو؟ كبر كاميرتي. دقيقة، سوي كتب ميرو، واحد واحد يحكي. وحق هذا الماي يغسل حي وميت علي وعلى عافيتي. هذا قصي وهو ذاك الثاني هم. دقيقة دقيقة بشكري. سايق دقيقة. وياكم بال live زين. خل احكي. يغلطون على ام ميرو. هسه خل احكي، قلت لك دقيقة، مكبر شاشتك ولا؟ انا شفتهم بلون هذن عيوني بعد. من أنت كتب كتب؟ شنو اسوي كتم؟ ليش اسوي كتم؟ على شنو؟ احكي وياك انا، شنو ما تسمعني شنو؟ غير احكي الحق. قالوا 7 مو مي. شنو؟ والقران ماي، هسه عبيته من ال sink، شنو ما شفت؟ قبل شوي عبيته من ال sink. والله ما شفتك. ها هسه عبي لك اياه مرة ثانية ها. شباب انتم بالتعليقات هم ادري شلونكم، شنو 7؟ شنو السالفة؟ شنو 7؟ شنو مو شربت قبل شوية ماي، شربت ها. وحق هذا الماي يغسل حي وميت علي وعلى عيوني. هذا قصي وذاك قصي الثاني الشايب، زين لو لا شفتهم اثنيناتهم يغلطون على ام ميرو على اخت ميرو، مشققين عرضه خطيه بال live مالتهم. وحق هذا الماي. يعني قصدك قصي الشيخ؟ راح اشرب وراح اشرب. اقدر احكي هسه، خل احكي انا هسه زعيم انا ما كملت كلامي. بعد تريد اقدر احلف؟ دقيقة. كل مرة تقاطعني وما كملت لا كلامي. تدخل طائفية وسولف للصبح. وقلبي محروق، قلبي محروق. حلو، هسه هو سمعت انت استغيت العلي. نعم. كلامه صحيح. حلو. بس انت قل لي ايش وقت احنا سبيناه؟ وش وقت انا ما غلط عليه، قصي هو اللي غلط عليه، ليه صار هذا؟ قال لي قصي. قصي قصدك مهاجر، ساعدنا مهاجر شباب. شققه وعرضه زين لو لا بال live دقيقة دقيقة دقيقة، انت هسه حكيت خلاص، سوي كتم وانتهت. صح، خلي رجال اللي حقرت. انا ما كملت كلامي. الشغلة الاولى صفاء، انه هاي البصمة من دزها وغلط علي انا تعجبت. لا لا، قبل لا تكمل، انت شنو قصدك شيعة الامام علي ما يعوفونكم؟ ليش قاطعنا هذا؟ لا ليش قال هاي الحكاية؟ ليش كل ما احكي وضاح مو بالطائفية، شنو دمك؟ انساها. زين. هذا زعيم لا تخلي هذا يبطل يتشرس، بشرف اقول له بطل يتشرس. ايوه. هذا ايوه. افضل حل. يلا مستفز. يلا عندنا الحل. شوف صفاء. كمل قصاوي. هذا دليل هنا موجود، من دز البصمة هذا وسبني وغلط عليه، فاتح live اني دز.